السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. اليوم في هذا الفيديو وجدت لكم 4 ديال السيارات مستعملة بأثمنة مناسبة. يلا نبداو على بركة الله. السيارة رقم 1 رونو كادجر مازوت موديل 2016 اوتوماتيك 6 ديال الخيل، طوموبيل عامرة، فيها la clim، فيها الزاج électrique 4، فيها ال toit panoramique، فيها GPS، فيها بلوتوث. طوموبيل نقية، كاينة في مدينة الرباط، ضاربة 100,000 كيلومتر. الثمن ديالها 19 مليون، واللي بغى عليها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 2 بيجو بارتنير مازوت موديل 2006، طوموبيل نقية، jamais accidentée، الصباغة ديالها d'origine، طوموبيل ديال الخدمة. الثمن ديالها 4,180,000 ريال، كاينة في مدينة جديدة، واللي بغى عليها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 3 رونو اكسبريس مازوت موديل 2021، ضاربة 46,000 كيلومتر، كاينة في مدينة أكادير، طوموبيل عامرة، فيها la clim، فيها الزاج électrique، فيها poste radio tactile، طوموبيل نقية بزاف. الثمن ديالها 16,5 مليون، كاينة في مدينة أكادير، واللي بغى عليها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 4 شيري موديل 2007 essence 5 ديال الخيل، كاينه في مدينة اكادير، طوموبيل نقية. بالنسبة للناس اللي بغاو يطلقوا يديهم، الثمن ديالها 2,180,000 ريال، كاينه في مدينة اكادير، واللي بغى عليها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف.